الكلنا نعرفوا اللي طريقة النشر عبر تقنية الفيديو على النت كان ليها دور فعال في قلب أنظمة ديكتاتورية بحالها. زعما هالطريقة تكون عندها نفس التأثير على الحياة الاقتصادية؟ علاش لا؟ إذا تحب تبيع، تشري، تكري دار، كرهبة، meuble، ordinateur، caméra vidéo ولا أي حاجة تحب تبيعها عبر استعمال تقنية الفيديو، وخاصة كيف تكون عملية النشر والإشهار لهذا الفيديو مجانية، ما عليك كان بوسيطة فام، واللي والأول مرة في تونس يوضع على ذمتكم فضاء للإعلانات السمعية البصرية مجانا، واللي يمكنكم من عرض كل اللي تحبوا تبيعوه بطريقة أوضح. المزيد من الاستفسار والانخراط زوروا موقعنا www.wasitfm.net أو الاتصال مباشرة بالعنوان 18 نهج المغرب، الطابق الأول، مكتب عدد 7، بناية المصمودي، قرب المدرسة الإعدادية نهج المغرب، عبر نهج شارل ديغول، تونس. الهاتف 96 812 460، 22 131 846، 53 927 310، 41 701 00 7. نعاود الهاتف: 96 812 460، 22 131 846، 53 927 310، 41 701 00 7. وسيتا فام يتمنى لكم كل الحظ والتوفيق.